بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. سنتطرق اليوم إن شاء الله تعالى إلى حل معادلات ومتراجحات بطريقة المسافة. السؤال: حل باستعمال طريقة المسافة المعادلات والمتراجحات التالية. القيمة المطلقة لإكس ناقص 3 تساوي 5. قيمة مطلقة لإكس ناقص 3 أقل من 5. القيمة المطلقة لإكس ناقص 3 أكبر تماما من 5. القيمة المطلقة لإكس زائد 3 تساوي 5. خامسا القيمة المطلقة لإكس ناقص 1 تساوي القيمة المطلقة لإكس ناقص 5. سادسا القيمة المطلقة لإكس ناقص 1 أقل تماما من إكس ناقص 5. سابعا القيمة المطلقة لإكس ناقص 1 أكبر تماما من إكس ناقص 5. ثامنا القيمة المطلقة لإكس زائد 2 زائد القيمة المطلقة لإكس ناقص 5 تساوي ماذا؟ 7. تاسعا القيمة المطلقة لإكس زائد 2 زائد القيمة المطلقة لإكس ناقص 5 أكبر تماما من 7. حذاري يوجد فخ هنا. مثال 10 و11. قيمة مطلقة ل 2 إكس ناقص 6 تساوي 10. هنا احذر، حذاري يتعود على 2. الأمثلة هادو كل ما عامل إكس هنا واش يساوي؟ يساوي 1. هنا ثاني احذر، قيمة مطلقة ناقص إكس زائد 3 تساوي 5. هادي يتعود على الإشارة واش ناقص. هادو دوك كنوصلو ليهم نشوفو كيف نتعاملو معاه. هيا ركز. الحل المطلوب هنا الحل باستعمال طريقة المسافة. طريقة المسافة بمعنى بيانيا. هنايا حل حل بيانيا كل معادلة ومتراجعة وكل متراجعة. تطرقنا سابقا إلى الحل الحسابي وفهمناه. دوكا نشوفو الحل البياني. كما أمورنا تجي منظمة. هيا المعادلة الأولى: قيمة مطلقة إكس ناقص 3 تساوي ماذا؟ تساوي 5. ركز معايا. هنا نفرض الطريقة واش هي؟ نفرض ما وراء الناقص. ما وراء الناقص بمعنى 3 هذه فرضها فاصلة ونبحث عن ام ذات الفاصلة إكس. نبحث عن ام ذات الفاصلة إكس التي تحقق ام تساوي 5 وخلاص. هذا ما كان. هنايا واش تكتب لنا انت في الورقة؟ اكتب لنا نفرض ما وراء الناقص. حضور الناقص جمع إجباري. نفرض فاصلتها 3. نبحث عن ام ذات الفاصلة إكس التي تحقق ماذا؟ تحقق ام تساوي ماذا؟ 5. صح. ومن بعد راح نديرو رسم. هاي الإنجام. عندنا مستقيم. مستقيم هذا عندنا هاو الصفر تاعنا وهاو الواحد. درج المعلومة تاعك. 1 عندي 2 3 4 5 إلى آخره. عندنا دقيقة باش كيما البلاصة. عاود قلنا هنا هاو الصفر تاعنا. عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 إلى آخره. داكور. هنا عندي ناقص 1 ناقص 2 إلى آخره. فاصلة ماذا تساوي؟ تساوي 3. فاصلة تساوي 3. هاي تاعك. درك انت واش دير هنا؟ احسب لي ام شوف وين تحط النقطة بحيث ام يساوي 5 تدريجات. يعني بدا احسب لي من احسب لي 5 تدريجات. شوف هنا 1 2 3 4 5. النقطة الأولى. هكا تحسب لي 5 تدريجات. 5 تدريجات. ركز، الطريقة سهلة. زيد احسب على اليسار تاع 5 تدريجات. 1 2 3 4 5. 5 تدريجات. ركز، قد عندك النقطة. توجد نقطتين تحققان المطلوب. توجد ام ذات الفاصلة ماذا؟ 8. وتوجد نقطة أخرى هي ام ذات الفاصلة ناقص 2. إذا هنا واش نقول؟ قال هنا ام تساوي 5 محققة من أجل ام
ديت الفاصلة 8 و ام ديت الفاصلة ناقص 2. إذا إكس ماذا يساوي؟ 8 والله إكس واش يساوي؟ ناقص 2. معناه ما معناه؟ معناه اس مجموعة الحلول اس سوليسيون اس واش تساوي؟ ناقص 2 هذا ما كان. هنا شوف معايا الحاجة المليحة في المعادلات المتراجحات كما كنت غلطت سيق بلي غلطت. هنا للتحقق عوض للتحقق هذه ماشي محسوبة التبان تاع الورقة باش تفهم برك واش قاعد دير. عوض فقط عوض. إكس يساوي 8 و إكس يساوي ناقص 2 في المعادلة المعطاة. في المعادلة هذه هي قيمة مطلقة إكس ناقص 3 تساوي لنا ماذا؟ 5. نهار ما تحققوهاش لكن الخدمة صحيحة ولا غلطة. هيا عوض لنا إكس ب8. القيمة المطلقة لاحظ قيمة مطلقة 8 ناقص 3 ماذا تساوي؟ قيمة مطلقة 5 واش تساوي؟ تساوي 5. هذه واش هي؟ محققة. زيد عوض لنا إكس بناقص 2 ناقص 2 ناقص 3 والقيمة المطلقة تساوي قيمة مطلقة ناقص 5 الناتجة ماذا تساوي؟ 5. القيمة المطلقة ديما تخرج المقدار موجب. إذا هذه أيضا محققة. معناتها هنا واش قاعد نقول لك؟ أنا قاعد نقول لك عملك صحيح أكمل. هكا خدم معاك الامتحانات عن بعد وهذا ما كان. ديما كي تلقاو عنوان جديد دي مثال فهمو قد قد. الأمثلة الأخرى كلها راهي تتشابه داكور. دوكا هو كي قال لنا هنايا ام أ تساوي 5 لقينا إجابتين 1.8 و 1.7 واش تساوي؟ ناقص 2. ركز معايا مليح. أو جايك سؤال وتابع ليه بعد. شوف الأسئلة هادو الزوج هذا يتخدم الاستنتاج فقط. هنا استنتج هنا ثاني استنتج. تسمى باش نعاود الخدمة من الأول. أي نفس العبارة. هنا حطيت لك أقل وهنا حطيت لك أكبر باش تعلم مليح. هاي دوكا كي نبداو هكا واش راح نقولو لهم؟ واش راح نكتبو لهم يعني؟ هاي تبع معايا وشو الاختلاف. ركز معايا مليح. الرسم نخليوه نحتاجوه في حل المتراجحة. نعاودو نبداو هنا. في حل المتراجحة عندنا قيمة مطلقة إكس ناقص 3 أقل من 5. هذه يا جماعة هنا هذه أو قلنا قبيل بلي هذه فاصلة واش؟ فاصلة ماذا؟ فاصلة أ. وهذه هي الفاصلة تاع واش؟ تاع ام. دوكا القراءة هنا كيف قاعدين نقراو فيها؟ هنا قاعدين نقراو بلي ام أ أقل تماما من 5 درجات. تسمى نحتاج هنا المسافة ما بين ام أ ما نحتاجهاش 5 نحتاجها أقل من 5 أقل من 5. إذا هنا كيف هنا فرضنا أ تساوي 3 و ام فاصلة إكس التي تحقق ماذا تحقق؟ ام أ أقل تماما من ماذا؟ من 5. هايا ام أ شوفوا تحطنا النقطة ام بحيث ام أ تكون أقل تماما من 5. ركز ام أ أقل تماما من 5 من أجل هاي الموضع تاع ام راح يكون يعني هنا عند النقطة هذه عندك 5 بالضبط. يعني هنا كنت تقرب للنقطة أ خي المسافة ام أ كنت تقترب من النقطة أ المسافة ام أ راح تنقص وكنت تبتعد عليها المسافة راح تزيد منطقيا صح. دونك لهنا في رايك شوف وين تحط نتا النقطة ام بحيث المسافة تنقص ماشي تزيد تنقص. بمعنى لازم تقترب من النقطة أ لازم تقرب لها تروح جهة أ. يعني النقط اللي ينتمي للمجال هذا كامل هذا اللي بالخضر هذا كامل هاك حتى قبل ناقص 2. هذا المجال هذا بكل يساعدني. شوف معايا اللي فاهم الجيد كنت خير النقطة ام هنايا ولا هنا البعد من ام أ خيقل من 5 درجات. النقطة هذه هنا أي نقطة من القطعة المستقيمة هذه اللي بالأخضر تحقق المطلوب. إذا هنا واش نقولوا له؟ قال من أجل إكس ينتمي. هنا تولي الإجابة مجال إكس ينتمي إلى المجال المفتوح ماذا؟ ناقص 2 روح حتى ل 8. خير واضحة يا جماعة. ناقص 2 8 مفتوح الجهتين
إذا مجموعة الحلول اس فتحة واش تساوي لي ناقص 2 8 ناقص 2 8 سي بون غير واضح. اوكي وكون نقول لك ام نحتاجها أكثر من 5 أكبر من 5 من أجل في رايك دوكا البعد من الام حتى الأ نحتاجو يكون أكثر من 5 تدريجات. معناتها لازم تخرج القطعة هذه اللي بالخضر، لازم تخرج القطعة خلاص ما تهضرش عليها بما فيها النقط هادو 300 وناقص 2. بمعنى هنا الإجابة اللي راح تساعدنا هي هذه الجزء هذا اللي بالكحل حتى لزايد ما لا نهاية، والجزء هذا اللي بقى يعني من ناقص ما لا نهاية وروح حتى لناقص 2 زيد له المجال 8 زائد ما لا نهاية. معناتها تدي هكا تدي خارج مجال جذري، خارج مجال جذري. بمعنى هنا ام أكبر من 5 من أجل إكس ينتمي إلى المجالين ناقص ما لا نهاية ناقص 2 زيد له بمعنى اتحاد 8 زائد ما لا نهاية سي بون. إذا اس فتحتين ماذا تساوي ناقص ما لا نهاية ناقص 2 اتحاد 8 زائد ما لا نهاية. هذا ما كان سي بون. هادو فاهمينهم بطريقة طربية داكور. هاي زدنا دوكا المثال رقم 4 به بالمتراجحات. مبديتش أنا متراجحات باسكو أنا بديت من هنا معادلة. كاينة مشكلة لهنا نقدرو نحطو عليها حذاري. أنا حتى حذاري لهنا اللي تعود على الإشارة زائد. خي قلنا حنايا قبيل قلنا الحضور تاع الناقص راه إجباري، الناقص لازمها تحضر سينو ما تقدرش تقرا لي الإحداثيات فاصلة عفوا. هاي المثال الرابع قيمة مطلقة إكس زائد 3 تساوي ماذا؟ 5. بمعنى يا جماعة الكتابة هذه كم تساعدناش. هنا الناقص لازمها تحضر نكتبوها هكا إكس ناقص ناقص 3 واش تساوي لي 5. بيان هاي هادي شو فرضوها حنا اللي ورا الناقص هي الفاصلة تاع نبحث عن ام داس الفاصلة إكس هاي ام التي تحقق ام يساوي 5 تدريجات. بمعنى هنايا وشو الاختلاف؟ الفاصلة تاع برك تبدلت أولي تكون 3 راح تكون ناقص 3 انتهى. عاودنا كلش عاودنا ثاني رسمة متقونة باسكو راح تخدم بها دي فوا تخدم بها معادلة وحدة دي فوا تخدم بها معادلة متراجحة سعيد. هاي اوكي دير حسابك معناتها الصفر اكتبو هنا عندي ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 هاك على باسكو ابتداء من ناقص 3 راح نحسب انا 5 تدريجات تاعي. عندي هنا هاي فاصلة ناقص 3 ابتداء من نحسب لي 5 تدريجات يمين يسار وانتهى 1 2 3 4 5. انا قلت عندي 5 تدريجات 5 تدريجات. بيان عندي هنا 1 2 3 4 5 كيف 5 تدريجات. فوالا هكا برك هذا مكان قراي الفاصلة الناتجة هذه هنايا 1 وهذه وش هي 2 تسمى ام فاصلتها 2. وهنا ناقص 4 ناقص 5 ناقص 6 ناقص 7 ناقص 8. بمعنى هنا ام فاصلتها ناقص 8. إذا هنا واش نكتبو له؟ قال ام تساوي 5 هذه محققة من أجل النقطة ذات الفاصلة 2 ومن أجل ذات الفاصلة ناقص 8. إذا إكس تساوي ماذا؟ 2 وإكس تساوي ناقص 8. بمعنى معناه ما هي مجموعة الحلول اس واش تساوي لي ناقص 8 ها هو سهل. تحقق جماعة الوصية تحققوا بالنظر ما ديريش تعود تغلط. هاي عاود تشوف ناقص 8 زيد لها 3 ناقص 5 بالقيمة المطلقة واش تساوي 5 صحيحة. زيد جرب 2 زائد 3 5 بالقيمة المطلقة تساوي 5 صحيح. خلاص هذا مكان صلح روحك انت هو سد نفسك. اوكي هاي إضافة جماعة كون يمدونا أقل حاجة كيما هذه دير قطعة بكل ساعدك. يعني تقول ناقص 8 حتى 2 ناقص المجال ناقص 8 2 مفتوح على الجهتين هذا مكان. وكون يقول لك أكبر كون هذه المستوى ترجعها أكبر واش نقولوا نديو خارج مجال الجذرين هاك هادو
تسمى تقول ها خارج القطعة. إذا هنا واش اللي نقول ناقص 8 ناقص 8 اتحاد 2 روح حتى زايدة معنا نهاية. هذا ما كان باختصار شديد. أوكي. المثال الخامس. المثال الخامس الطريقة المماثلة. عندنا قيمة مطلقة إكس ناقص 1 ماذا تساوي؟ قيمة مطلقة إكس ناقص 5. ها واش قلنا هنا؟ هادي اللي ورا الناقص نسميوها أ، وهادي اللي ورا الناقص نسميوها بي، ونبحث عن ام اللي فاصلتها ماذا؟ إكس. هادي ام وهنا ثاني ام، يعني الام يا جماعة ديما الفاصلة تاعها إكس. بمعنى السؤال الهندسي كفا ولا ام ا واش يساوي ام بي. هاي الشي اللي درتو هذا اكتبو. واش نقول؟ نفرض نفرض ا فاصلتها 1 ب فاصلتها 5 ما وراء النقص. نبحث عن ذات الفاصلة إكس التي تحقق. ماذا تحقق؟ ام ا تساوي ام بي. روح دير لنا رسمة. هنا جماعة بلا رسمة. كون نقول كان ام ا قد ام بي تسمى ام في راكن راح تجي في النص. ام هنا راهي منتصف ا بي. بلا رسمة. ام هنا هي منتصف ماذا؟ القطعة ا بي. بلا رسم. شكون اللي يتفكر كيف كنا نديرو في الكاتريام كيف نلقاو إحداثيتين منتصف قطعة. إحداثيتين منتصف قطعة بلا ما نروح نرسم. منتصف قطعة جماعة كنا نحسبوها كمجموع على 2. تحتاج القانون هذا. مجموع على 2. 5 زائد 1 قسمة 2. 5 زائد 1 كم 6 قسمة 2 تساوي 3. هذه بلا ما ترسم. كون ما تلقاش 3 غلط. باختصار شديد. هاي. ونعطيك الدليل بلي 3 صحيحة. 3 ناقص 1 هي 2 و 3 ناقص 5 ناقص 2 بالقيمة المطلقة تساوي 2. تسمى صحيحة. اوكي. نروح نرسم الني. عندي 0. هنا عندنا 1 2 3 4 و 5. واش قلنا؟ قلنا الأ فاصلتها ماذا؟ 1 والبي فاصلتها ماذا؟ 5. حسب قد عندك تدريجات هنا. عندي 1 2 3 4. عين المنتصف تاع القطعة هذه. شفت القطعة هذه بالأحمر؟ هذه عين المنتصف تاعها المنتصف صحيح. تسمى المسافة هذه تكون قد هذه. داكور. يسمى الام لازمها تجي في 3 بحيث يكون ام بي قد ام ا. خلاص. إذا هنا قال هنا ام ا تساوي ام بي محققة من أجل ام ذات الفاصلة 3. إذا إكس واش تساوي 3. اس ماذا تساوي 3. سي بون. سهلة هذه. داكور. اوكي. كاين سؤال تابع لهذه بعد. شوف هنا كان كنفس المعادلة سما تخدم لي بنفس الرسم. هذا هنايا راك تستنتج لي برك مازيدش تعاود ترسم ليه ولا. هنا استنتج فقط. وهنا ثاني استنتج. هاي نفس العبارة. استنتج فقط. دوكا انا نحتاج دركا كي نقول لك نحتاج ام ا. هيا ركز معايا. نحتاج ام ا يعني عند النقطة 3 هذه عند الفاصلة 3 ام ا قد ام بي بالضبط. دوكا انا نحتاج ام اي صغار. ام ا يكون قل من ام بي. ام اي يكون قل من ام بي. ركز معايا. شوف اش راح يتبدل. قيمة مطلقة إكس ناقص 1 أقل قيمة مطلقة إكس ناقص 5. واش قلنا هذه قلنا عليها هذه الواحد كيف سميناه بدو نفس الاسم. هذا سميناه أ وهذا سميناه بي وهذه واش هي ام وهذه ام. هنا عوض تساوي بأقل. هنايا الحلول المتراجحة واش هي؟ يؤول إلى الحل البياني ل ام ا أقل من ام بي. هاك ام ا أقل من ام بي. هذه واش تعني بياني؟ تفسير بياني تاعها هو هذا. هايا دوكا انت باغي الام ا هذاك صغار. الام في رايك تقترب من ا ولا تبعد عليها. انت حاب الطول ام اي صغار.
باه ام اي صغار لازم الام هادي تقرب جهة الأ، باه طول ام اي يصغر و ام بي تلقاه يزيد. هذا ما كان يسمى انت القيم نورمالمون اللي كفاك تجاوبني تدي من 3 وهبط وهبط، يعني القيم هادو بكرة هادو ديك كامل اللي بالأسود هاك ما عدا 3 كامل هاك. كنت تخير أي نقطة من المجال هذا اللي بالأسود تلقاها تساعدك. شوف معايا هنا ام ا كمثال فقط، ام ا فيها زدريجة و ام بي فيها 3. ام ا هنا تساوي 0 و ام بي 5. كنت تخير هذه ام ا قدا فيها واحد وهنا ام بي كم تساوي 5 درجات. راك معايا يا اخي وهي رايحة. يسمى هنا بلا ما تخش في التفاصيل قال هنا ام ا اقل من ام بي، هذه وش بها محققة، هذه محققة من أجل ماذا؟ إكس ينتمي وخير من الرسم إلى المجال ناقص ما لا نهاية ماذا؟ روح حتى 3 مفتوح بيان هكذا هاكا عاود قلنا الآن كي تعود هنا ام ا غيقد ام بي، هنا نحتاج لو كان ام اي صغار، ام اي صغار تسمى نقطة ام اسمها تقترب من واش؟ من ا، باه البعد ام ا تلقاه صغار و ام بي تلقاه يزيد، على هذا نحوسو حنا. اذا هنا ما هي مجموعة الحلول؟ مجموعة الحلول هنا واش تساوي؟ ناقص ما لا نهاية ماذا؟ 3. هيا فكر في السؤال اللي وراه بطريقة مماثلة، فكر بطريقة مماثلة وكون يبدا لك أكبر وكون يقول لنا أكبر. ها واش نقولو؟ ام والله نكتبو المتراجحة الساع، المتراجحة رقم 8 عندي رقم 7 عفوا رقم 7. هنا واش عندنا؟ عندي قيمة مطلقة إكس ناقص واحد أكبر من قيمة مطلقة لإكس ناقص 5. واش معناتها هادي بيانيا؟ هادي تعني بيانيا ام ا أكبر من ام بي. ام ا أكبر من ام بي هادي محققة من أجل إليك الخط. هاي فهمنا بطريقة مماثلة. دركا تحتاج الام اي يزيد. انت هنا عند النقطة هادي ام ا قد ام بي بالضبط، نحتاج هنا ام اي يزيد. تسمى لازم الام لازمها تبعد على ا باه البعد من ام الاي يزيد. هكا تفسرها انت. دونك لهنا ها واش لازم زي ما راه يكون الاختيار تاعك هادي تدي نصف المستقيم هذا هاك يعني من 3 وروح حتى اليمنى مفتوحة، من 3 مفتوحة وروح حتى اليمنى تلقى الام اي زيد والام بي سما يصغر. داكور. اذا هنا واش نكتبو هنا؟ نكتب اكس من اجل اكس ينتمي الى المجال 3 وروح حتى زائد ما لا نهاية، بمعنى مجموعة الحلول هنا واش تساوي 3 زائد ما لا نهاية. سي بون رانا فاهمين طريقة بيان. اوكي نروح هات متراجحة أخرى. داكور كمل. متراجحة رقم 8. هاي متراجحة 8 واش مدولنا؟ القيمة مطلقة إكس زائد 2 زائد قيمة مطلقة إكس ناقص 5 ماذا تساوي؟ 7. تساوي لنا 7. هاي كيما الزايد هادي هاي ما تساعدناش، هاكا لازم تبدل هادي تقول لي قيمة مطلقة إكس ناقص 2 زائد قيمة مطلقة إكس ناقص 5 تساوي ماذا؟ 7. أوكي هاكا تساعدنا. هذا واش نسميوه؟ نسميوه فاصيلة أ، وهذا اللي ورا الناقص فاصيلة بي، وهادي واش نسميوها؟ ام. هادي ام هي ديت فاصلة اكس ديما، وهادي ام ديت فاصلة اكس. اذا هنا واش نكتب نضع لا نفرض ا واش هي الفاصلة تاعها ناقص 2 اللي ورا الناقص، و بي واش هو فاصلة تاعها 5، ونبحث عن ام ذات الفاصلة اكس التي تحقق. ماذا تحقق؟ واش تحقق لنا؟ كما تشوف فيها ام ا زائد ام بي تساوي 7. ام ا زائد ام بي ماذا تساوي؟ 7. نروح ندير الناصمة ودونك نجاوبوه. دير حسابك على عندي زيكس اللي عندنا ناقص 2 و 5. هاي ها الصفر تاعنا عندنا هنا ناقص 2 ناقص 2. هذه الفاصلة تاعها أ،
وهنا عندي 5، 1 2 3 4 5. عندي الخمسة هادي فاصل 7 فاصل 7. ها يا جماعة شوفوا يتحط الآن بحيث البعد من ام ا زيد له طول ام ا زيد له طول ام بي يساوي ماذا؟ يساوي 7. هيا فكرت راه رسمه قدامك. جرب خير اي نقطة وشوف واحسب. هاي لو طول يكسب هادو. هايا سي بون خير انا نسقسيك روح نعاونك. نقولك مثلا اسكو النقطة هادي تساعدك. كنت تخيل النقطة هادي البعد ام بي صفر كيزيد له ام ا قد عندي لهنا من هنا حتى لهنا قد عندي تدريجات سبهم تشوف عندي 7 تدريجات 7 تدريجات داكور. هاي سما النقطة هادي تساعدني. هادي النقطة هنا عندي خي قداه تدريجة وزيد لها كم 6 تساعد كي تجمعهم تلقى 7. هنا واش عندي 2 من هنا لهنا ام بي 2 ام ا 5 تساعد. مام هادي ثاني كيف تساعد. واش نقول 3 زائد 4 ها 4 وزيد لها 3 هكا 5 وزيد لها 2 6 وزيد لها 1 وهنا واش عندي 7 وزيد له 0. يعني كون تخرج القطعة هذه اللي بالأحمر أي تولي ما تساعدش. أنا جربت بالأعداد واش الأعداد الطبيعية هذه ولا الأعداد الصحيحة أو مام هذه اللي في النص ها اللي تساعدنا. عندي نص وزيد له قداه 6 ونص تصلح مام قط هادو ديال المنتصفات ولا أي عدد. شوف أي عدد يساوي القطعة هذه اللي بالأحمر أو يساعدنا السما يحقق المعادلة. بمعنى هنا حلول المعادلة يا جماعة واش خرجت مجال مش كيما المرة اللي فاتت خرج لنا رقم ولا رقمين داكور خرج لنا مجال. هذا هو الاختلاف. إذا هنا واش نكتبولو ام ا زائد ام بي ماذا تساوي 7. قال محققة معادلة محققة من أجل إكس ينتمي إلى المجال ناقص 2 5 مغلق. بمعنى مجموعة الحلول ماذا تساوي ناقص 2 5. داكور أوكي. هاي نعطيك متراجحات تابع عليها. شوف درك يحتاج المسافة ما بين ام ا زائد لها ام بي يعني طول ام ا زائد ام بي يكون أكثر على 7 تدريجات. في رايك زعما راح تكون الإجابة. هايا فكر. خديو غير رسمة سما استعمل نفس الرسم. ام ا نكتبو المتراجحة رقم 9 عندي إكس زائد 2 هاي مكافئة الأولى بعدا زائد قيمة مطلقة إكس ناقص 5. هنا عوضو تساوي عوضوها بأكبر 7. هادي تكافئ هادي معناتها بيانيا ام ا زائد ام بي أكبر من 7. هادي تعني بيانيا. هاي واش تعني الرسمة عندك استعمل نفس الرسم. شوف هنا هنا ام ا زائد ام بي باش تكون كثر على 7 تما لازم تخرج لنا من القطعة هذه. يعني انت هنا الحدود تاعك من ناقص 2 حتى لواش حتى ل 5. هنا المسافة ام ا زائد المسافة ام بي تساوي 7 قد انا نحتاج المسافة تكون كثر. بمعنى هنا لازم تدي هكا تدي نفس المستقيم هذا مع نفس المستقيم هذا بيان. نديو من ناقص ما لا نهاية حتى ناقص 2 واش ثاني ومن 5 حتى لواش حتى زائد ما لا نهاية 5 مفتوح بيان سور. إذا هنا اس ولا نقول إكس تنتمي قال هذه بيان تعني المتراجحة محققة من أجل المتراجحة لا المتباينة محققة من أجل ماذا؟ من أجل إكس ينتمي إلى المجال ناقص ما لا نهاية 7 مفتوح. باسكو تحط لي 7 أي تولي تساوي هنا حنا ما حاطليش هو تساوي اتحاد ماذا 5 مفتوح وراح حتى لزائد ما لا نهاية. هكا المسافة مجموع ام ا زائد ام بي راح يعطيك 7 تاعك. بمعنى مجموعة الحلول واش تساوي ناقص ما لا نهاية 7 اتحاد 5 زائد ما لا نهاية. سي بون اوكي. المثال رقم 10 هيا ركز مثال 10. وشنو المشكل اللي كاين لهنا؟ دوكا هنا ما تقدرش تقول لي انا نفرض ام فاصلة تحت 2 اكس. حنا قلنا ام ديما اكس ما كاينش 2 اكس هذه. ها المثال 12 بمعنى فكر كيف تنحي علينا 2 هذه. واش
تساوي 10. المشكلة هنا في التنين، شوف معايا هاكا دير. هنا تقول قيمة مطلقة خرج 2 كعامل مشترك في إكس ناقص 3 واش تساوي لنا 10، وفصل القيمة المطلقة تاعك. التنين ديجا هذا خي موجب يقدر يخرج لبرا، تولي 2 قيمة مطلقة لإكس ناقص 3 واش تساوي 10. هبط 2 هادي هنا، تولي قيمة مطلقة إكس ناقص 3 تساوي 10 على 2، بمعنى قيمة مطلقة قيمة مطلقة لإكس ناقص 3 تساوي 5. هادي يا جماعة هنا هادي المعادلة عندي سالينا، هادي مكافئة للمعادلة واحد، هادي مكافئة متعاودش نخدمها، مكافئة للمعادلة رقم واحد. بالضبط مجموعة الحلول، ها شكون اللي يشفى. واش لقينا في مجموعة الحلول تاع المعادلة الأولى؟ تقدر تلقاه منا بالتعويض برك. ها واش تحط في بلاصة إكس هنا باه النتيجة تخرج لنا 5، حط 8 ولا باه تخرج ناقص 5 هذاك القيمة المطلقة ناقص 2، لقيناه من قبل ناقص 2 لقينا 8. سي بون اوكي. نروح ختاما نفس المشكلة اللي هنا، اتونسيون 11. ها واش عندنا؟ قيمة مطلقة ناقص إكس زائد 3 تساوي ماذا 5. هنا المشكلة في الناقص هادي، الناقص هادي خرجها ماشي تخرجها خارج العريضة، نو قول هكا قيمة مطلقة ناقص إكس ناقص 3 رجع حابة تفهمني واش درت تساوي 5. هاد الكتابة مكافئة لهادي إن شاء الله، ناقص إكس هاهي ناقص هاي زايد مليح. هادي الناقص يا جماعة في الحقيقة ناقص 1، هو ميبانش برك هاك ناقص 1. افصل خي في الجداء تقدر تفصل تقول قيمة مطلقة ناقص 1 في قيمة مطلقة إكس ناقص 3 تساوي 5. قيمة مطلقة ناقص 1 واش تساوي 1 حتى متكتبوش، إكس ناقص 3 تساوي ماذا 5. واحد هذا الحل. ها تصبح المعادلة قيمة مطلقة إكس ناقص 3 واش تساوي 5، هي مكافئة للمعادلة السابقة بعد، هذه مكافئة للمعادلة رقم 1. إذا مثل طول إس باسكو حسبتها ديجا، لقيت لها الحل من قبل ناقص 2 ماذا 8. سي بون. هادو هما جماعة جميع الأسئلة اللي ديتها لكم تاع حل معادلات متراجحات ذات قيمة مطلقة. عاودوا راجعوا، اللي لقى أي مشكلة رانا هنا. نلتقي الحصة القادمة في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله.